السلام عليكم الدراري ديالنا. المهم هادو ال Sécurité واقفين على هاد ال train هذا اللي كتشوفوه يا هنايا. جاو عند واحد مغربي وقالوا له اعطيني billet ديالو، عطاهم billet ديالو. هاد ال train اللي كتشوفوا قبالكم دابا معاهم، ها هو بغا يسرق لهم الورق ديالو. شوف كيما شفتو اخوتي، ها هو شوف بغا يسرق له الديني ديالو، فهمتي، الورق ديالو باش يهرب باش يطلع في ال train، فهمتي، باش ما يزمملو شي مولطه. صدق زمم له مولطه. Ni vosotros a mí, ni vosotros a mí. ¿Por qué me tienes que venir a mí? ¿Por qué me habéis pedido? No, este no. No me ha pedido billete. O sea, si salgo, vale, entiendo que me pidas billete, ¿no? Ya, pero habéis venido a malas, me ha subido. No me ha bajado corriendo, me he dado la vuelta y le he dicho, espérate. Que él, si tú vas automáticamente ahí y le dices, oye, no tengo billete, o he tenido un problema, o lo he tirado, lo que tú quieras, la cosa se anda. Que él te ha llamado, Es hace lo mismo, tengo más de 3.000 euros en cuenta, he pagado más de 2.000. No, y tampoco es mía, o sea, no. Ya está. Pero lo acabas de hacer, lo acabas de hacer. No quiero multa. السلام عليكم الدراري ديالنا، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي vlog جديد ان شاء الله. جبرتونا دابا في وسط ال train، شباب ال train دابا ان شاء الله باش غادي نمشي لواحد البلاصة اسمها مارتوري فين كان ساكن الشيخ رضوان. تحية الشيخ رضوان بن عبد السلام. ومهم دابا جبرتوني كنت عامل مع مهدي دوزنا عنده للدار وعيطت له في الواتساب ملي كنت باقي في الدار ما عنديش ال saldo، كان في otra llamada، يعني كان كيعيط له شي واحد اللي دار في التليفون. المهم دوز عنده للدار بقيت كنصوني كنصفر والو، مهدي ما كيجاوبش. بيبان مهدي هذا كيعملوا له عمل معاك عمل معايا الساعة ولا الساعة المغربية هي هادي. المهم تبارك الله عليكم، دابا كنتسناو ال train باقي لواحد 3 دقائق ويخرج. قبيلة هو واقف هنايا، قبيلة انا جالس هنايا والشرقي بزاف ما نقدرش نبلوكي في الزنقة. الاغلبية ولا شفتو في فيديو في الزنقة نصوركم نعمل لكم فيها الموسيقى. المهم الدراري ديالنا ال train تحرك بينا كيف ما كتشوفوا، راه هو ماشي محرك. حنا دابا تحت الارض، دابا يخرج من تحت الارض وغيمشي في الطريق. هنايا كان عمر الطنجاوي كشبر ال train، شفت له واحد الفيديو ديالو هنا كنشبر ال train باش مشى لبرشلونة، باش من تما شبر ال train لفرنسا. من هنايا خرج عمر الطنجاوي باش مشى بحالو لفرنسا. تحية لعمر وتحية، شفتوا شي stories ديالو اخوتي صراحة بنادم تابعه وتابعه وتابعه، إذا تبعك التابعون إنا لله وإنا إليه راجعون. أو يقول مثلا آخر مغربي طنجاوي، إلا شفتي شي مغربي رابح عرف خا مغربي ما شافوش، ما ولا شافوه ما يخليهش يربح. وتحية لكم هادشي اللي كاين. دابا جبرتونا هنا فين كنت كنفلوق لكم. دابا انا ال train ملي كيخرج كيدوز على الحومه، فهمت، ها قنطرة الا شفتوها في كنا كنفلوقوا مرة اخرى انا ومهدي والخاوه وهذيك اللي كانوا ساكنين Guardia Civil بحال اللي كنت كنقول لكم. وحنايا راه فينا حدا الجامع. قلت لكم فين ماشي وما قلت لكمش علاش ماشي نتما، ماشي مارتوري كيف ما قلت لكم واحد parada، ماشي واحد البلاصة باش نجيب واحد سبردينه للخاوه. الخاوه كما كتعرفوا عندي واحد الخاوه صغير عليا حتى هو ابراهيم، باقي هذاك باقي في المغرب. طلب لي قال لي خصني شي سبردينه الكره حيت هو كوايري كيلعب كره بزاف يوميا كيلعب كره. دابا جبرتوني دخلت الانترنيت بقيت كنفتش على شي سبردينه الكره، حيت هنايا pièces d'origine، فهمتي، كيعملوا الرباخه حتى ولا عملوا الرباخه انا الجبره نقصوها شوية، فهمتي. انا دخلت واحد l'application كيبيعوا جديد وكيبيعوا بدالي، بقيت كنبحث كنبقاش جبرت واحد سبردينه رخيصة شوية ومزيونه، درت مع مولاها باقا جديدة، فهمتي. غنمشيو نجيبوها نوريها لكم. قال لي لعبت بها شي جوج د المرات، يعني الحاجة هنا الاسبانيول تا ولا لعب بها 10 المرات كتبقى الحاجة مزيانه، ماشي بحالنا حنايا هرد تشلق جلق. دابا جبرت نعم شي جايب ديك السبردينه غادي نلعب فيها شي جوج د المرات غنشوفوها، وهذيك ان شاء الله غادي نصاردها للخاوه. مشيت نشري له سبردينه جديدة صراحة، جبرتها غالية حيت الربا خد تالا، جبرتها غالية، جبرتها شي 150 ديال الاورو. كاينه اللي قل، ولكن انا خصني ندير شي حاجة مزيونه. هذه جبرتها مزيونه صراحة، calidad وداك الشيء، والثمن ناقص شوية، وباقا جديدة تقريبا، نقول يعني لعبت بها جوج المرات، يعني عرفت باقا جديدة وفي الكرتونه ديالها وكلشي. وهادشي اللي كاين، هادي اللي غنصرد الخاوه ان شاء الله. كنقول لكم شنو اللي كاين، كنشارك معكم تقريبا اي حاجة عشتها وكنعيشها وغنمشي نعيشها. زعما تقول تبلوكي في الزنقة ولا ما تقدر تبلوكي في الزنقة مع هاد الشرقي هذا خوتي صراحة. انا والله شرقي بزاف وما تقدرش. دابا انا في وسط ال station، واحد ال station اخرى نزلت من ال train اللي ركبت فيه راه هو موراي، هذاك ال train اللي ركبت فيه بحال هادو هو كيما من برشلونة، وانا جيت هنا هذاك ال train اللي كنقول لكم كيمشي ما بين الجبوله، فهمتي، اسمه ferrocarril. دابا جبرتوني كنتسناه غيجي باش غنمشي واحد parada، باش غنمشي عند ديك خان. وهادشي اللي كاين صراحة، ما تقدرش تبلوكي في الزنقة. انا نوريكم الشجر كيبغيو يتقلعوا من بلاصتهم. انا كتشابو كيطير لي، اقسم بالله تشابو كيما الفاط كيطير قوة الشر. كما شفتوا اخوتي، ها هو شوف بغا يسرق له ال DNI ديالو، فهمتي، الوراق ديالو باش يهرب باش يطلع في ال train، فهمتي، باش ما يزمملوش شي multa، صدق زمم له multa. هاد ferrocarril ديال Catalanes مقود اخوتي، علاش فيه contrôle بزاف كيما شفتوا. انا ما قدرتش زعما قلت نحرق ولا شي حاجة، والله ما تقدرش في هذا، خصوصا في هذا. حتى ولا حرقتي ما كانوش ال seguridad غادي تجيبهم شي station اخرى، ولا يطلعوا لك في وسط ال train، يقدر يطلب لك billete. بحال هذا واحد داز واش زعما شاف راسو ما شافوش، داز مورا وهودو كيجريو زعما كيضحكوا كي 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 وما شاف، صدق شي واحد شافو وهود مورا، فهمت. الشرطي ما يعني خصني نتخبى هنايا في هاد البويتات كما قلت لكم. صدق شي واحد شافو مهود موراهم كيجري ووقفوا هنا كما شفتوا. ملي جا ال train هو طلب له ال DNI ديالو، طلب له الوراق ديالو، وعنده يعني خلقناه اسبانيولي، حتى اسبانيول كيحرقوا شفتوه، اسبانيولي وصاحبه مغربي عنده الترخيطه، قال له الترخيطه ديالك عطاه ديالو. اسبانيولي قال له ما عندكش الترخيطه، قال له صافي راه الوراق ديالك، عطاه الوراق ديالو، يعني عنده الجنسية، يعني خلقنايا. بقى كيعمر له multa تما في الماكينة، بام بام، دابا خصو يخلص 50 الاورو، 50000 فرانك خصو يخلص. صدق يا ملي طا ال DNI نزمم له multa، باقي كيزمم له multa هيدا، هو يشوف ال train ماجي بغا يخطف له زعما ديك الوراق ديالو ال DNI ديالو ويهرب زعما ال train، يطلع في ديك ال train ولا يخشي لا يبقى هربان، فهمت. صدق واش كما شفتوا في هذا الفيديو هذا، يعني صدق ديك ال sécurité هو هود شبرو قجو هيدا، شبرو بالقرباطه. كما شفتوا اخوتي، كما قلت لكم هو مورانا يعني عادي، يعني ما تصور مع راسك، تضحك مع راسك، شطح مع راسك، حتى واحد ما يهضر معاك، فهمت. ولكن ماشي قانوني، هادي هما اللي عندهم هنايا القانون ديالك، حتى واحد ما يهضر، فهمتوني. تخبعوا في هاد البويت هذا، قلت كاين الشاطئ تما، كاين الشاطئ بزاف كما قلت لكم، يعني العمل ماشي قانوني، شي بربيدي ديالك ماشي قانوني، ما يهضر معاك حتى شي واحد. دابا كما شفتوا المشكل اللي وقع هنايا، انا ماشي سبحان الله وجبت الكاميرا قلت غنفلوكي لكم، ولكن غنفلوكي لكم في وسط ال train ولا في وسط شي دار ولا في وسط شي بلاصة هيدا باش الشرقي، باش تسمعوني مزيان، فهمتوا. دابا ما عرفوش كتسمعوني مزيان، باقي يدخل لي الشك، حتى نمشي نمونتاجي في فيديو ان شاء الله. نتمنى يخرج ال audio مزيان ويخرج الصوت مزيان. دابا جبرتوني كما شفتوا هنايا في ال train، عامل مع الصديق ديالي، يلاه عيط لي دابا، ماشي الصديق ديالي يعني ديك اللي كيبيع سبردينا بامبا، غنمشي نشريها من عنده. وسقسيت هادو قلت لهم شحال يجي ال train، قال لي في 1:18 دقائق. مشى pauvre شاف لي في ال lista، شاف لي قال لي من ساعة ما جي، قال لي في 1:18 دقائق. دابا نتسناو ال train غنمشيو فيه ان شاء الله، نوصلوا عند الصديق ديالنا، ونتمنى يكون النهار يدوز مزيان. كيف ما قلت لكم اخوتي، يعني هما كيطلعوا في ال train، كيطلعوا في، فهمت، كيبقاو دابا يقدروا يدوزوا عند اي واحد يشبروا يقولوا له اربيتي ديالك ولا شي حاجه، فهمت. كاين هنايا ردوا بالكم Ferrocarril Catalanes، ردوا بالكم بزاف بزاف الدراري اللي هنا في برشلونه. الدراري ديالنا تبارك الله عليكم، شرقي بزاف، ما تسمعونيش صراحه. واو قف قف قف، جبرتوني وصلت لل station اللي خصني، سمحوا لي ما تسمعونيش مزيان، ولكن هادشي اللي كاين دابا هنايا في برشلونه بالضبط الشرقي بزاف، وخصني غوت باش تسمعوني، فهمتي. دابا عامل مع ديك خانه راه فاينه، جبرتوني في station، عامل مع حدا station. دابا نشوفوا فين هو ان شاء الله، غنصوركم سبردينا اللي شريت. عندك تقول انا كنكذب ولا شي حاجه، حيت ما معايا والو هنايا في الطهري، ما عندي والو، لا maleta لا والو. دابا هو يكون هنا في شي طوموبيل، حيت قال انا عندي في الطوموبيل. بقاو معايا نشوفوه فين هو الخانه هذا، ردوا عليكم باش ما كان. la famille ديالنا تبارك الله عليكم، جبرتونا هنا في وسط station، هذا station اسمها ابريرا، وين هنا موجودين الروافه والدراري، تحيه للروافه. تلاقيت السيد اللي هاي سبردينا اللي قلت لكم، تلاقيته الكوبري وعاود لي المشكل ديالو على زعما ما بقاش يزيد يلعب كره، قال لي شريتها جديده، قال لي لعبت فيها جوج partidos، ولكن هنا ملي بغيت تلعب مع شي equipo واخا ما عندكش الورق تبغي تلعب مع شي equipo تسلع ياك، ولكن عاد تمشي دوز الطبيب. الا كنتي مثلا كتكمي ولا شي حاجه بزاف وعندك شي حاجه في قلبك ولا شي حاجه ما يقدروش يلعبوك. هذا المشكل اللي عند الخانه هذا، كيلعب شديد، قال لي انا شديد وكذا مزيان كنلعب كره وهذه، ولكن قال لي المشكل اللي جبرو عندي مش ديال التنفس ديال القلب، ولكن ما يقدروش يخليوني نسير نلعب، كيخافوا عليا عندك وقع شي مشكل ولا شي حاجه. وسبردينا صراحه شفتها باقا جديده، باقا نويبه اخوتي صراحه. ها هي شوف النايكا صراحه مزيونه، هذه cadeau الخاوه ديالي بصحه الخاوات صراحه، ماشي اتعجبكم porque باقا جديده، اقسم بالله. شوف اللي كنقول لكم باقا جديده يعني باقا جديد. شوف شو español كيفاش كيحتالوا على الحال، يا باقا والله العظيم لا فيها الريحه الجديده، عرفتي ticket بكلشي ديالها، النمره 42. شوف ها هي بصحه الخاوه، ولعب بها وما تعطيها حتى شي واحد. عندك شي واحد يقول لك خلي لي سبردينا نلعب بها، قول له هذيك cadeau ما كيتعطاش، فهمتي. الثانيه ديالها ها هي صراحه سبردينا واعره بزاف، شنو اسمها ماجيستا، ماجيستا الا شفتوها. bon هذا الفيديو ان شاء الله يكون عامر بزاف ديال الحاجات صراحه اللي شفنا في station، كيفاش باش ما نقولوش ديما المغاربه هما اللي كيعملوا الصداع. شفتوا المغربي ديالنا عنده كارطه، اسبانيولي ما عندوش كارطه ديال ال tren، صدق seguridad تعاملوا معاه صراحه، تعاملوا معاه بالعنف في الاول، ولكن قال لهم انا ما كيف ما نقدرش، انا دايما عندي multas، عندي شي 4000 multas، وما عرف خلصت واحد 1000 multas، هذه ماشي بزاف، كيفاش تكتبوا لي multa no sé qué no sé cuánto. كنا ماشي سبحان الله مراد هاد سبردينا هذه صراحه انا هي عجبتني بزاف، شفتها في وياكوب. انتم عطيوها الثمن، انتم عطيوها الثمن في comentarios صراحه. يعني في المغرب هذه غتجيبوها مثلا جديده، تما كتشوفوا جديد نايكا، اقسم بالله la marque مزيونه صراحه. وفي المغرب غتجيبوها مثلا تجيبوها بواحد 50 ولا 60 الف فرانك بحال هيدا، يعني باليه غتجيبوها ب 50 ولا 60 الف فرانك، parce que انا كنت في المغرب. يعني الا بغيتو ماركه مزيانه شي سبردينا صراحه، الا بغيتي ماركه شي حاجه يعني original من الدار ديال النايكا، ها هي من الدار ديال النايكا كلشي ديالها، فهمتي. عطاني ال ticket ديالها، عطاني كلشي ديالها، قال لي انا شريتها ب 120 ديال الاورو، هذه شراها ب 120 الف فرانك جديده من الدار، فهمتي. وكانوا عاملين ال rebaja، قال لي كانوا كيعملوا 180، شراها ب 120 باش يلعب بها كره. كما قلت لكم في المغرب غتجيبوها تجبروها هايد، يعني باقا جديده الحاجه، يلاه لعب بها واحد جوج partidos ولا شي حاجه، يعني تجيبوها رخيص، غتجبروها ب 60 ولا 70 الف فرانك. هنا يعطيوني الثمن، نقول لكم شحال شريت، يعني في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله نقول لكم شحال شريتها، يعني تنشوف comentarios ديالكم. هو هادشي اللي كاين دابا. جبرتونا نمشي غندوز بحالي السكه باش نتسنى ال train، نشوف ال train شمن ساعه ما تجي وهادي، ولكن ما عندهمش شي pantalla بحال اللي عندنا حنا في بيلا فرانكا، حيت بيلا فرانكا كبيره، pueblo هذا صغير صراحه، وما كيجيولوش ال train بزاف، فهمت. لهذا اقول لكم بقاو معنا خوتي تنوصلوا للدار ان شاء الله، والخاوه ديالي كيتسناني في الدار. المهم famille ديالنا قلنا نبقاو نتسناو هنايا احسن، فهمت. قلنا نبقاو نتسناو هنايا، بقى باش عندنا تحماق علينا، قلنا نبقاو نتسناو هنايا بما جا ال train، حيت هنايا نقدروا نهضروا وتقدروا تسمعوني، حيت الا خرجت برا يكون الشرقي، فهمت. كاين الشرقي بزاف ما تسمعونيش، ونقدر نقول اي حاجه اي هضره ما تسمعونيش، حيت الشرقي بزاف. والشعر مرون عامل مع الحلاق شابر السيته باش نمشي نحسن شو كيفاش كيرجع لي الشعر مره صح. وصراحه دابا جبرتوني كنفكر غادي نرحل من الدار اللي فيها انا، فين ساكن انا صراحه كنفكر، يعني ماشي كنفكر كنبقاش على الدار، شي دار مزيونه في برشلونه ان شاء الله. والكرا دابا الكرا غالي بزاف، لهذا ما نقدروش يعني نخلصوا الدار في برشلونه، الكرا غالي بزاف، يعني تا ولا كريتي بغيتي تكري، ماشي الا كريتي، الا بغيتي تكري غيطلبوا لك جوج de contratos ديال الخدمه وثلاثه د nóminas ديال 3 شهور الاخرانيه. المراه عندها هادشي هذا، يعني الزوجه ديالي عندها هادشي اللي كاين. وعاد ولا مثلا انت الا كراونا غادي يطلبوا لك واحد 3 شهور، 3 شهور كما قلت لكم ديال التسبيق، واخا كيقولوا حق قانون زولوا ما زولوا ديال 3 شهور زولوا التسبيق وداك الشيء، ولكن ما نعرف. وكما قلت لكم الكرا غالي بزاف، من 7000 درهم الفوق. هذه ولا جبرتي شي piso صغير فيه واحد بيت ولا جوج بيوت. 7000 درهم الفوق. الغلا بزاف صراحة، ما قدرش نكري صراحة بديك الثمن. لهذا ال gente بنادم بزاف كيدخل على الديور د بانكا. هادشي علاش برشلونة كيدخلوا على الديور د بانكا الناس بزاف والمغاربة بزاف. ما نلوموهمش والله حسن العون الجامع. فهمت، حنا دابا كارين هنا الدويره هادي حنا فيها دابا مؤقتا، mais ما جبرنا ما لا شاف لا شي واحد مثلا، شي واحد من برشلونة ساكن وعارف باللي كاينه شي دويره على يدو، ولا سمع شي حاجة اذا الكرا رخيص شوية ب 500 ولا 550 ولا كاع حتى 600 تكون في برشلونة، يعني صراحة نكريوها. فهمت، يعني نقدروا عليها 600 نحاولوا نقدروا عليها، ولكن 700 راه 750 800 900 الديور كيوصلوا دابا حتى 1000 1400 1500. فهمت، صعيبة بزاف. Bonjour la famille، bonjour الدري ديالنا، تبارك الله عليكم. جبرتونا هنا في station ديال مارتوري، واحد parada هنا اسمها مارتوري. دابا جبرتو ال train باقي له ربع ساعة وغادي يجي ان شاء الله. غادي نشوف حنا للدار. الوالدة كتسناني هي والخاوه ديالي. ما نقدرش نطلع فوق parce que الشرقي، ما نقدرش نطلع فوق فين كطلع الدخان هذا parce que الشرقي. نبغي نهضر معاكم تما ما تسمعونيش. فهمت، هنايا بقيت هنايا تحت الارض باش نهضر معاكم مزيان باش تفهمون. لهذا اقول لكم من هذا المنبر، اي واحد عمل شي commentaire خايب على الوالدة، حيت كنشوف شي comentarios ماشي تنتم بينك وبين سيدي ربي الخالق، عمل يمك البلاصة ديال يمك ما تعرفش منين كاين. غتحس باش حسيت ملي كاين شي بنادم كيما شي comentarios تما ما عجبونيش صراحة. فهمتي، قلالين بزاف parce que، وقلالين يعني اللي كيعملوا dislike قلالين بزاف تا هما صراحة. الوالدة دخلت ليا برده الصراحة، يعني ما هادشي اللي كاين. OK كيما قلت لكم كاين شي بنادم هنايا كيعمل شي comentarios خايبين، الله يهديك. هادشي اللي نقول لك، ما عندي ما نقول لك. ما ولا مثلا الا جيتيني في الطريق اذا وقلتي لي مع العرب ديك زعما ديك commentaire زعما ولا شي حاجة، تقول لي شي حاجة تهضر على الوالدة ماشي هي هذه، انا ما كنبينش الوجه الثاني ديالي. فهمتي، الوجه الثاني ديالي حيت كاين وجه الحباب اللي نتوما الوجه الحباب، هما الحباب ديالي وجه الحباب، كاين وجه الولاد بلا ما نسميهم بلا ما خاصة الهضرة parce que نتوما كتعرف. عندي وجه اخر، فهمتي، من الناس اللي ماشي مزيانين وصافي. هادشي اللي تبارك الله عليكم. هنا جبرتوني دابا غتكون ان شاء الله نهاية الفيديو، غنطلع نشبر ال train وغادي نمشي بحالي للدار. الوالدة كتسناني ان شاء الله. دابا جبرتوها 2:20 دقيقة يجي ال train، يعني قلت 3 نقدر نكون في الدار. دابا 2:11، يعني باقي له 9 دقائق وغيجي ال train. وهادشي اللي كاين. نتمنى عجبكم الفيديو، تبارطاجيو معنا بحال دائما شي مساعدة شي مساندة باش نعملوا فيديوهات جدادين ونفلوكيوكم ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. طلعوا في حالنا الشرقي، ضرب فينا الشرقي مزيان باش نتقرملوا. وهادشي اللي كاين. تحية لاي واحد كيدعمني صراحة وكيبارطاجي معايا. تحية للناس سلا فاس مكناس دار بيضاء كازا بلاصة طنجه وزن اي بلاصة. نتمنى يعجبكم الفيديو تبارطاجيو معنا. الجاره ديالي راه هي طالعه في هذيك بلا ما نسميوها.